اليوم قام يبكي لان ما حد يساندنا، لان ما حد يوصل لنا لهنا ويقولون لنا انتم بطرانين. هذا المهيب، شوفوه هذا البطل يقول انا بهذا طولي وانا الطويل. وادم تذمنا، وادم تحكي علينا، نطلع برا يعني غير احنا على مودكم، غير احنا نطالب بحقوقكم. هاي الشهداء اللي راحت، وين البي حمية؟ وين البي غيره؟ احنا اولاد امير المؤمنين، احنا شجعان، احنا تربات ابو فاضل العباس، اول قمة المراجل وقمة الشجاعة. غير تطلعون تناشدون ويانا، شلون تعوفونا هالشي ونايمين بالحر والطيحان الحظ؟ غير تناشدون ويانا، غير توقفون، غير تسعون ويانا، تعوفونا وحدنا احنا. بطل التحمودي، بطل والله بطل.